مرحبا يا جماعة. سافا الناس الكل حاضرين. وخرت عليكم شوية. ويا سيف هاني حديتك الميكرو. سيف هزيت يدك، تحب تقول حاجة؟ حل من اكتيف الميكرو من عندك سيف. تحب تقول حاجة سيف؟ حل الميكرو متاعك. تسمعوا فيا؟ الصوت واضح؟ به. اوكي يا عبد الحميد. فما شكون يلف ما منعرفش كان علاش نحيهم هبطوهم وبسلمة. فوالا. به. سيف تحب تقول حاجة؟ اكتيفي الميكرو من عندك أو حديتك الميكرو. سكي. وي سيف. ليه سيف. تهزتوا حد من الجديد؟ كيكا باهي نحيهم له كيف كيف ياسين فاتح. باهي. هاي سيدي، مرحبا بكم مرة أخرى. دونك حبيت هكا نعمل معاكم هكا حصة صغيرة شوية اونغل اورينتي، بوتيتر ما خدمناش بوكو دي بون، مش مخدم الحق، خدمنا بوكو دابليكاسيون معناتها ديزاكتيفيتي مي باش نتوما تكونوا مرتاحين. والله هذاك على شيء. سورتو فما جماعة هاو ليتود اللي يحبوا يقراو كذا، قلت هاو نجمع الناس الكل. اوكي كان الناس الكل فو بروفيتي. باهي. دونك خديت بتيت ماجازين هنا على لي زونغل اورينتي، دونك هذيلي باش نحكيو شوية. فوالا دونك نبداو. أحمد شعار، وينك يا أحمد؟ هيا اكتيفي الميكرو من عندك يا أحمد. عسى monsieur, أهلا بيك، سافا. ça va. هات نبداو مع l'exercice الأولاني رابيدمون. أقرأنا لينونسي شو Ouais. يقولك؟ On donne dans le plan orienté ABCD est un losange tel que la mesure de l'angle ABAD égale à 2pi sur 3 modulo 2pi. Soit la demi-droite AX telle que la mesure de AD AX égale à moins 11pi sur 6 modulo 2pi. Construire la demi-droite AX. دونك هذا الكويستيون الأولانية. هنا عندنا Déterminer la mesure principale. Déterminer la mesure principale de ما chacun des يسالش angles لك، خلينا نمشيو orientés. بالكويستيون أحمد، ما يسالش. Ben, دونك بور كومونسي لنا شي يحب هنا ان لوزانج ABCD de telle sorte que l'angle ABAD est congru à 2pi sur 3 modulo 2pi. معناتها باش ناخذ à peu près. Je vais معناتها 2pi sur 3. كيفاش نصورو 2pi sur 3؟ يلزم معناتها يلزمني لنا نجي هنا هكا، نجي لنا نعمل تريانجل ايكويلاترال في مرحلة أولى، باش يعطيني بالكومبا بتاع تريانجل ايكويلاترال هذا كله، باش يعطينا هذا بي سور 3 وهذا ناخذو مرتين. فهمتوا لها؟ عملت لنا تريانجل ايكويلاترال بالكومبا، دونك هذا بي سور 3 وبالكومبا هذا نهزو مرتين، دونك ا بو بري. دونك باش نصور بيديا. دونك هنا نقولوا حسب التقريب. حسب التقريب هذا باش يكون ان لوزانج. هذايا ا هنا لنا بي وهذايا سي لو بوان دي، ولنا بالطبيعة ا بو بري بالطبيعة. دونك هذا لونجل هو 2 بي سور 3 كيما تعرفوا بالطبيعة. هذا هو سي لو سونس ديريكت. ب ا بي لنا سي عاد بالطبيعة. داكوردو. ensuite question اللي بعدها plutôt voilà, construire la demi-droite AD AX pardon, tel que l'angle AD AX est congru à moins 11 pi sur 6 modulo 2 pi. Donc là, première question, نحبوا ال AD AX تكون congru à
moins 11 pi sur 6 modulo 2 pi. Oui, je me نعمل يا أحمد. Mesure principale, des Voilà, divisions euclidiennes. donc لنا المسure principale بطبيعة وأسهل طريقة هي شنية يا جماعة تفكروا؟ أسهل طريقة هاو نجي أنا هنا بالكالكولاتريس نجم نحط لنا نجي نحسب هكا 11 هذيك 11 divisé par 6 قادر تجينا معناتها moins disons 1,3 معناتها هذايا c'est à peu près égal هذايا moins 11 pi sur 6 et c'est à peu près égal à moins 1,83 pi à peu près moins 1,83 pi معناتها لنا هذايا الانترفال moins pi وهذا pi معناتها أنا لهنا العدد متاعي لن قداش نزيد لنا باش ندخل الانترفال نزيدو هكا moins 1,83 معناتها نزيدو 2 pi دونك لنا باش نقول مش لازم حتى نمشي لك الديفيزيون euclidienne AD AX est congru à moins 11 pi sur 6 plus 2 pi modulo 2 pi ce qui nous donne قداش هذايا donc moins 11 pi sur 6 وهذايا ما هي 12 pi sur 6 باش تجينا pi sur 6 modulo 2 pi au pi sur 6 appartient à l'intervalle moins pi pi donc AD AX باش نمشي باش ندور في السنس ديريكت نعاود لنا قلنا هذا السنس ديريكت ولا سنس بوزيتيف بالطبيعة باش نحاول ناخذ بي سور 6 كيفاش نعملها بي سور 6 من الأول نصور تريانجل إكولاتيرال هذا بي سور 3 ومن بعدش ناخذ البيسيكتريس نتاعو دونك هذا يا سيدي بي sur 6 وهذه هي c'est la demi-droite AX. به نمشيو للكيستيون اللي بعدها يقول لي déterminer la mesure principale de chacun des angles orientés DADC. Petit 2 حتى لنا سافا peut-être قاعد نحكي أنا ما عطيتش برشا الكلمة اللي كنتوما باش نصلحوا بزيد question. Donc je reprends لنا نحبوا توا على mesure principale de DADC. شكون يتدخل DA DC. Allez-y, fils, hein? DA DC ريت. حتى حد ما نزيدو. فما السيف من قبيلي ما عادش ما يظهر لي. وينك سيف الغربي؟ سافا؟ هاي. DA DC. DA DC. DA DC يا جماعة. وي سيف تفضل. باش نحلك الميكرو. عسلامة. عسلامة يا سيف. دي ا دي سي اعتبر دي ا دي سي. باهي ما يسالش عبد الحميد اذا كان تحبوا تدخلوا ما يسالش كاينكم في القسم بالنظام وكا تفضل هكا عبد الحميد محلول زاد. سو نجمو نقسمو تريونغل دي اس سي انا نخدمو في الدي اس سي تاخذ تريانجل دي ا سي هكا معناتها هذايا نجم تقول هذا تريانجل ايزوسيل هكاك ولا شوف اسمع باش نتفقوا على حاجه باش نتفقوا على حاجه نحاول لو ماكسيموم بوسيبل باش ما نستعملش حاجه جيومتريك فكرت ولا جيستر غادي تعاود عند سيف الغربي لحظه باش نحي داكوردو نقترح عليكم انا حاجه هنا مثلا دي ا دي سي نجم هنا دي ا دي سي نجم نحطو باغ اكزومبل دي ا الفيكتور دي سي هو بيدو فيكتور ا بي ولا
modulo 2pi. DA DC شفت نداه هزت يداها شفت عمر هاتو نرجع لكم نداه كان عندكم d'autres choses بعدش ناخدكم واحد واحد donc DA DC شوف شو اقترحت انا كيما قلت on va essayer راهو je vais vous sanctionner على الحكايه هذيا راهو جماعه حاول نستعملوا le maximum possible les angles orientés s'il vous plaît مش كل كيستيون عطاو هكاك نولي ناخذ درا شنو هو لوزانج معناتها هذول اللي اتفقنا فيه هذا في القسم وحكينا فيه بالكفايه دونك دي ا دي سي هو سي دي ا ا بي باهي ودي ا ا بي هو شنو هنا شكون هنا كنت تفكروا هنا ماذا بيا مو يكون عندي لو ميم بوان دونك باش نضرب في الموانزا هذه اش تولي لي بي بلس ا دي ا بي موديلو دو بي شفت عبد الحميد حاولت ما نمشيش في البروسيدور جيومتريك هذه نعاود نزيدها شطر اخر نزيد نفسر اش عملت انا لنا ابخي تو هذه قلنا دي ا دي بي هو سي موان ا دي ا بي لو فيكتور دي ا هو سي موان ا دي والقاعده نتاعنا موان يو في هي سي بي بلس ا دي ا بي موديلو دو بي و ا دي ا بي هو اللي عندك دونك ça fait pi plus 2pi sur 3 AD AB plutôt مش pi sur 3 تسمعوني pi هذايا يولي موان خاطر احنا عندنا AB AD موان AB AD modulo 2pi باهي ال AD AB هو موان AB AD qui est congru à quoi finalement pi moins 2pi sur 3 modulo 2pi au pi moins 2pi sur 3 باش تعطينا pi sur 3 modulo 2pi وكيف العادة باش نجي هنا باش نقول مادامو pi sur 3 موجود في الانترفال moins pi donc c'est la mesure principale بالطبيعة de l'angle orienté DA DC donc هذا DA DC هذا هو سي pi sur 3 به نرجع شكون قبيلك هز يدو يتفضل ندى به ندى تفضل سيدي وينك ندى شنو حالك Alhamdulillah. Monsieur, moi, fait losange les angles adjacents moi supplémentaires. Oui. Donc des ADC congrue à AB, AD, puis moins AB, AD, modulo de 2pi. اللي هي نفس الحاجة. ساعة انت شنو باش تحكي بالضبط هنا استعملت كونسيبت جيومتريك كيفاش ما فهمتكش شنو حبيت تقول جيومتريك هو اللوزانج دونك لي زونغل تحكي جيومتريك فوالا انا حبيت نبعدوا لو ماكسيموم بوسيبل على لي زونغل جيومتريك فهمت معناتها انت باش تقول باش تقول هذا وهذايا السوم نتاعهم نحكي جيومتريكمون السوم نتاعهم يقال بي صحيح ولا اي كيفاش نتعدى لونغل اورينتي تقول هذا كونغرو هذا موديلو دو بي موديل بي بلس فهمت شنو ما عنديش في يدي حاجه تعطيني باساج لهنا دونك كانش يلا هما باش نقول هذا بلس هذا سي بي نحكي جيومتريكمون ومن بعدش باش نطلع معناتها لونغل جيومتريك وبعدش نقول بيسك اورينتي دون لو سونس ديريكت وانا هذيك قلت نخليها هذا بيا من كي تبدا فما معناتها الامكانيه لا هذا بيا لا تفهمنا ولا سافا واضح باهي باهي جو باس توا شكون ا بي ا اكس ا بي ا اكس ا بي ا اكس هذا الكل توا ا بي ا اكس باش نعمل ذولي سهله ا بي ا اكس لا ريلاسيون دو شال هكا ولا باش نقول نضيف عليه ا بي ا اكس هي A, B, A, D. A, B, A, X, c'est congru à A, B, A, D, plus A, D,
AX modulo de pi. C'est-à-dire AB, AD, c'est 2pi sur 3. Ou l'AD, AX, توا لقيناها قداش pi sur 6 هذولي هكا ولا قداش قلنا Pi sur 6. pi sur 6 ها l'AD, AX plutôt هو مد هنا pi sur 6. AD, AX c'est moins 11 pi sur 6 donc تعطينا pi sur 6 modulo de pi. وهذا finalement قداش c'est 4 pi sur 6 donc plus pi sur 6 ça fait 5 pi sur 6 modulo de 2pi. Au بالطبيعة on a le moins 5 pardon 5 pi sur 6 appartient à moins pi pi donc c'est la mesure principale de AB AX. Soit T soit T قال un point de la demi-droite AX distinct de A. قال cross T. Ah, on s'est dit T, avec le point T. Ou montrer que les droites AT et BD sont parallèles. نحبوا نبينوا que les droites AT et BD sont parallèles. بالطبيعة باش نستعملوا شنو؟ les angles orientés مرة أخرى au maximum possible. En utilisant les angles orientés je باش نقولوا يمكن هوني باش نعمل هكا قدامنا التصوير. Donc la question c'est montrant que question 3 montrant que AT est parallèle à BD. شنو يلزمني نعمل؟ شنو يلزمني نعمل؟ Qu'est-ce que je dois prouver? Mesure de ATBD. غنشوف دقيقة هذا وي سليم نجار هاني حليتك الميكرو. هاشي ليف لا مان يقول لي ما يهمش هما ياسين أنس المجيد هزيت يدك؟ كنت مقصوص فيه. به هاي شي نجمو لازمنا نطلعوا اللي اللونغ ما بين دي سي والأ سي بي سير 2 والأتي. أنس عايش ولدي أنس عايش ولدي اتر ميثوديك ديما نقول لك نفس الحكاية. فما كور نحب نطبقو شنو نوصل ما نوصلش هذيك حاجة. أي يلزمني دونك شنو يلزمني نطلع لونغل شكون اللي انترفيان معاه ترى شكون؟ نحسبوا لونغ أتي بي دي. أنس نحب نسمع هذه دقيقة يا سليم يا أنس عشودي هذا شنو نحب نسمع أنا بو امبورت من بعد نوصل ولا ما نوصلش. دونك هنا يلزمني هاو لو بوان دو روبير نتاعي يلزمني نلوج على لونغل أتي بي دي. هذا يلزم تلوج عليه لين تلقى قداش زيرو ولا بي صحيت يا اما زيرو ولا بي موديلو دو بي. وإذا كان أورتوغونال سليم يا بي سور 2 ولا 3 بي سور 2. فهمتني أنس فوالا ما نبداش نعطي فيه هكاك معناتها دي زيدي اون فاك درا شنو ودرا شنو لا عايش ولدي ديما نعطيك في الملاحظة هذيك tu as remarqué ديما جو تو دون لا ميم. باهي اليزي دونك باش نحكيو على AT BD. باش نعملو هنا AT BD ريلاسيون دو شال ندخلو AD. جانتركال شنو؟ AD. تحب نمشي AT AD ولا أبي ولا ومن بعد الأتي نعملو. فما شكون قال لي AT شنو؟ AD ولا AB ما نعرفش كيف AB ولا AD ما سمعتكمش بالباهي. انا هاو كتبت هكايا وانتم ما نعرفش باهيش دي صرنا حسبنا حتى دي تمشي حتى ذي في بالي تمشي خاطر
انا عندي ا بي مي ا تي هي بدا ا اكس راهو كان فهمتوا عندي ا بي ا اكس هي بدا ا بي ا تي هذه فهمتوني دونك سي كونغرو ا كوا ا تي ا بي اكس بي فوالا هي بدا ا اكس ا بي هذه راهو معناتها اللي هي موان ا بي ا اكس هذه هي موان ا بي ا اكس والاخرى ا بي بي دي شنو نعملوا لها ا بي بي دي هذه مو ديما نحبوا على نفس البلان كيفاش بي بلس بي ا بي دي باهي هذه تولي هذه تولي بي بلس بي ا بي دي modulo 2pi donc c'est congru à moins ab ax قداش قلنا احنا ab ax قبيليك قداش ab ax تفكروها ولا ab ax تقريبا 5 سي عندي حق الفيكور شبيني نلوج عليها غادي moins 11 ab ax هذه 5 pi sur 6 مش قلنا هكا اي 5 بي donc là on a moins 5 pi sur 6 plus pi plus ba bd بالطبيعة modulo 2pi donc c'est congru à بالطبيعة هذه باش تعطيني pi sur 6 plus là BA BD شكون BA BD مون بي سور 6 BA BD هو هذا ترى لحظة بركة BA BD هو هذا هكا ولا اي لا بي دي بي ا ذاك ديزولي BA BD هو هذا ب donc là on a plus c'est pi sur 6 plus BA BD modulo 2pi هذا هو l'angle AT BD كملنا ولا مازلنا؟ مازلنا لازم نطلعوا بي ا بي دي لازمني نطلع بي ا بي دي هاي شكون يعطينا باش نختم عملت لكم اكزامبل كيفه في القسم وي ريش نستعملوا التريونغل ا بي دي ايزوسيل او ا وما نستعملوش لي زانغل جيومتريك ها ذكرتوش كيفاش عملت ذكرت كيفاش يا ريج ولا انت باش تستعمل لي زانغل جيومتريك لي باش نستعملوا ديك اللي عملناها في الكلاس تراه وريني تراه صحي تراه انا هذاك فاش حاجتي دونك باش نقولوا اش عندي تو انا وقفت لنا جو مشي اريتي لا دونك باش نقولوا اش عندي ما خاطرش لوزانج دونك ا بي دي بلاي تسمعوا الناس الكل انوار جماعه الكل خاطر انا ما نحبش تجيو مش انا ما نحبش معناتها الدرس ما يحبش كان باش نجي نقول انا هاكا ما هو ا بي دي ايزوسيل وهذا 2 بي سور 3 دونك بي موان 2 بي سور 3 سور 2 دونك ولينا نحكيو دون مانيير جيومتريك هذا اللي اتفقنا فيها دونك كيفاش وريتها لكم في القسم كيفاش نعملوه هنا ا بي دي اي ايزوسيل en A بالطبيعة علاش على خاطر il s'agit dans le losange اي دونك شعندي كمل يا ريش la mesure de l'angle ABAD est égale à pi moins 2 très bien ديما نبدا اللي دو فوا نخليه خاطر كان تنحى هذاك ثابت الكونغريونس موديولو دو بي très bien يا ريش دونك ABAD هذه اللي نكتبوا فيها واللي كتبناها في القسم مع بعضنا لقينا لها هذه الصيغه اللي لقيناها باش نهرب على لونغل جيومتريك وهذا اللي نحبكم تستعملوه عايش ولادي خاطر هكاك زاده اذا كان باش نقعد انا هاو ايزوسيل هاو كذا هاو درا شنو اون بلو لونغل معناتها لي زونغل اورينتي هكاك وليو نحكيو على لي زونغل جيومتريك دونك لنا مادامو ايزوسيل كمل ريجي A B A D congru à quoi à pi moins 2 BABD والرد بالي في السنس de rotation A B A D donc نولي نقول B D B A
صحيح ولا لا؟ ولا غلط؟ اي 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 باهي. عديتوا الفلسفة العشية يا ريجة؟ اي صح عليكم سيدي. الصباح شعديتوا؟ عربية. هكا هو اليوم نهار آداب، اليوم كالكوليتر اليوم. باهي نكملوا توا. هاي امشي يا ريجة. نهزو 2 بي دي بي ا من غادي. نجيبوها هذه في البروميي ممبر. تولي 2 بي دي بي بي ا دي بي A est congru égale à à pi pi moins AB AD moins modulo de AB AD modulo de pi. باهي من بعد ولا نحلها من تو باش ما نعاودوش الطر. نكمل. تحبش نحسب هذا ما عندي خاطر ا بي ا دي، خلينا نعوضوا كيما تحب. ها دونك تولي لي 2 فوا بي دي بي ا. احنا توا اتفقنا في البرانسيب. تري بيان سو كو تو فيان دو فير هذا باهي يعمل كيف. دونك بي وهذا ا بي ا دي هو هو 2 بي سور 3 بلس 4 موديلو دو بي. باهي تولي هنا دخلنا من أديرة والحساب هذا كل ما وصلنا له. تو نرجعوا لها سليم مش مشكل. ما بوتيتر تلقى روحك مو في بلاصة أخرى، راه كيف كيف ولدي. فهمت يا سليم؟ تو نرجعوا. سليم نجنف. سامحني سي سليم، هاني حليتك الميكرو. وي سليم، هاكا الميكرو محلول عندك. ها به دونك نرجع لنا. دونك 2 بي دي بي ا باش يولي كونغرو ا قداش؟ ا بي سور 3 موديلو 2 بي. توا واش باش نعملوا يا ريش؟ 2 بي نردوها 2 كابي. هي قولي توا باش نحي 2. باش تنحي 2 بالصفة عليك باش تخرج وتكتب شنو؟ باش تخرج الكونغريونس كيكا ولا؟ سيتادير شتولي؟ توا نجمو نقص بي دي بي ا est égal à بي دي بي ا بي سور 6 باش نقسمو على 2 تولي بي سور 6 بلس كا فوا بي كا appartenant à z. هاي صحيت. سي كا égal à 0. ياسين يقول لي لازم اي تحب تبيع ياسين. نكملوها ياسين ونرجع لكم الكل. داكوردو فو بيسي لي مان بعد نكمل الكيستيون، بعدش نسمع لي كيستيون والتدخلات نتاعكم الكليك. باهي خليني نكمل مع ريش. دونك هذا سيتادير تعطينا كو بي دي بي ا ياش باش يكون بي سور 6 مودولو دو بي والا بي سور 6 صحيح. يا بي سور 6 باش نكتبها يا بي سور 6 بلس 2 ان بي والا بي دي بي ا يا شنو يا بي بلس بي سور 6 بلس 2 ان بي والا باش نقعدش انا جو تخان الحكايه هذيا بي سور 6 modulo de pi ou bien شنو بي بلس 6 هذا هاي محطوطة. باهي سيتادير معناتها هنا تولي قداش 7 هاي من بعد باش نعمل 7 بي سور 6 n'appartient pas. صحيح. توا ما نجم نحكم الا ما يكونوا الاثنين. تخي بيان تخي بيان. انا عجبتني ريش خاطر هذا الكلام اللي عقلته في القسم elle vient de le reprendre en détail. داكوردو قلت راهو ما نجمش توا نحكم انا هو لا انا هي من هذوما زوز انا هي باش تكون لا ميزور برينسيبال على خاطر هذه ماهيش في الانترفال. باردون ما نجمش نقول انا هي منهم باش تكون ميزور نتاع بي دي بي ا على خاطر هذه ماهيش في الانترفال موان بي معناتها انا باش نعرف انا لونغ الميزور نتاعو بلوتو. فما شكون سالني وقتها قال لي
elle mesure positif l'angle orienté dans le sens direct والعكس قلت له كاش اللهم كي تبدا المسure principale. Donc là باش نعمل نقولوا بي باش نحول هذه ليش المسure principale تاع هكا ولا ريش. دونك نكمل تحت هذه الساعة c'est 7 pi sur 6 ونقصت منها 2 pi. C'est-à-dire 7 pi sur 6 moins 2 pi معناتها moins 5 pi sur 6. توا قدام زوز وضعيات البي دي بي ا هايك كونغريونس موديلو 2 بي كونغريونس موديلو 2 بي. دونك البي دي بي ا نتاعك يا باش يكون بي سور 6 يا باش يكون موان 5 بي سور 6. نرجعوا احنا اش عندنا في الفيغور نتاعنا هنا اش عندي البي دي بي ا كيف انه المسور نتاعو المسور برينسيبال نتاعو شنو هي بوزي بي دي بي ا المسور نتاعو المسور برينسيبال نتاعو بوزيتيف. دونك نجي لنا نقولوا or la mesure principale de BD BA est positif, donc le BDBA, mais j'aime si qu'on congru, si qu'on est congru à plutôt pi sur 6 à pi sur 6 modulo de pi. Do نرجع وين وقفنا هنا احنا ATBD est congru do ATBD قداش ترى قفنا وين pi sur 6 plus BABD هذه pi sur 6 moins BDBA خاطر انا طلعت BABDBA modulo de pi, c'est-à-dire pi sur 6 moins pi sur 6 modulo de pi. وهذا c'est 0 modulo de pi. بالطبيعة 0 ولا pi modulo de pi باش تعطيني donc le vecteur AT et le vecteur BD sont collinaires. Ceci équivalent quoi? Que la droite est parallèle à la droite. En fait الحكاية. دونك تقول لي اطول تقول لي درا شنو يا خويا هذاك هو اذا كان نحبوا نستعملوا لي زونغل اورينتي. دونك استعملت لي زونغل اورينتي باش طلعت هذه. باهي قبيل اللي هزوا يديهم نرجع فما انس نبدا من الفوق وانا هابطه. انس كردوغلي تفضل ماني حددك الميكرو ولدي. انا فرت صبعي على خاطر الصوت مسكر لي. سافا تو باهي فهمت انس كيفاش نخدموا. ومش فاهم حاجه اخرى اذا كان المزير برينسيبال الابارتي على الانترفال وزوز بوزيتيف مثلا ما ينجموش يكونوا ما ينجموش خاطر انت كي تاخذ خاطر لا ميزور برينسيبال الي اونيك. مال وقت اللي تاخذ انت ان انغل اورينتي الكور نتاعنا اش يقول il existe une seule mesure dans l'intervalle moins pi pi. تفكروا الكور ولا فوالا. دونك ما تخافش في الحكايه هذه كي تلقى علاش احنا داير هذاك علاش نمشيو للميزور برينسيبال خاطر الميزور برينسيبال هي تعطينا لونيسيتي. دونك نجم نقول هذه ولا هذه اما كان ميزور وكانت ينجم يكونوا زوز دي ميزور دو ميم انغل اورينتي. فهمت؟ معناتها تهنى لنا كي تتعدى الميزور برينسيبال مش بتلقى الزوز يكونوا نتاع نفس لونغل. دابا نص باهي شكون اللي بعد نص عنده كيستيون؟ شكون هاد سيتو فما؟ باهي سليم لجنف ومن بعداش نجيك لك انت ياسين. تفضل سليم حل الميكرو نتاعك. مسيو كي تلقى تريونغل ايكويلاتيرال مسيو ايش بيه؟ كيف نعملوا باش نبينوا لونغل بي سور 3؟ لا هذيك معروف. APC triangle équilatéral c'est directement BABC égale à pi. وقتها ترد بالك على السونس دير مو يقول لك مثلا كان عندي ABC équilatéral direct نحطوها طول اللي هو واذا كان تريانجل ايكويلاتيرال وريكتانجل ايزوسيل اظن نحطوهم طول ولا شي ولا كذا. اي صحيح. باهي داكوردو
سافا باهي نمشي داكود باهي نمشي لياسين. تفضل ياسين فاتح. شو توحنا وصلنا 2 بي دي بي ا تيكال بي سير 3 موديلو 2 بي. هاي السطر هذا. علاش ما نقسموش ديريكت سيغ 2 هذيك؟ ما تعطينا بي سير 6 موديلو 2 بي. لا ما قلنا عاد احنا عاد الخطر الكبير هو فهم مالا شنو. ما هو بالسونس. يودي ما أغزر كي تقسم على 2 شي يصير ياسين ودي 2 كابي تولي 2 كابي تولي كا فوا بي هكا ولا دونك ما عادش فما كونغريونس موديلو 2 بي. هي وقتاش عندي كونغريون موديلو 2 بي؟ وقت اللي بلوس 2 كابي. كي تقسم على 2 ما عادش عندك 2 كابي ولات بلوس كابي دونك ما عادش عندي موديلو 2 بي. كونغريونس موديلو 2 بي مشات. فهمت؟ رد بالك هي اخطر حاجه هذه ياسين. اخطر حاجه هي سي كي تقسم على عدد tu vas perdre la congruence modulo 2 بي. دونك لازمك تمشي الباساج هذا. كي تمشي الباساج هذا تولي ما عادش تلقى ميزور نتاع بي دي بي ا خاطر تلقى بلوس كا فوا بي. بلوس كا فوا بي تعطيك بلوزيور ميزور. دونك هذاك علاش مشينا ديما هي تعطيك معناتها تعطيك ميزور برك معناتها ما تلقاش زوز يجي. un angle orienté عنده une seule mesure principale. D'accord. Ben, نمشيو دونك l'exercice suivant. Ça va هنا واضح. دونك لنا كيما شفتوا ورينا كو les droites نتاعنا sont parallèles les angles orientés. كان جاي مثلا orthogonalité رانا لنا باش نلقاو مثلا كان جاو perpendiculaire رانا لنا باش نلقاو يا بي sur 2 modulo 2 pi يا بي sur 2 modulo 2 pi ولا 3 بي sur 2 modulo 2 pi واحدة منهم. فهمتوا لا؟ فاهمين؟ به شكون اخر هز يدو؟ فما سليم شنو تحب حاجة أخرى؟ سليم تفضل يا سليم حل الميكرو كان فما كيستيون. سليم لجنة هزيت يدك ولا؟ محلولة. باهي اوكي. سيرين سيرين وينك سيرين؟ تفضل سيرين. مسيو جست باش نسأل على عالسلامة. عالسلامة. باهي. مسيو باش نسأل على ريك بلوس كابي. ما هو بعديك رديناها كونكورونس موديلو 2 بي. كيفاش اللي تحت هذيك الباساج هذا كيفاش تعدينا مستوى هذاك هذايا هكاك هذايا باش نفسروا علاش. خاطر انت كي تقول بلوس كابي هذايا بي سور 6 بلوس كابي جو في ليكسبليكي علاش عطانا هذه والا هذه. هكاك سيرين سؤالك هكا ولا؟ انت كي تقول بي سور 6 بلوس كا بي الكا هذايا شنو باش يكون الكا؟ ترى الكا مو اونتي ريلاتيف ولا يا باش يكون من نوع 2n ولا 2n بلس 1. الكا هذاك يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 كيف يا موان 1 يا موان 2. فهمت ولا؟ دونك يا اما بير ولا امبير. دونك هذه نقسمها على 2 بي سور 6 بلس كا بي هي فيها زوج حاجات يا بي سور 6 بلس 2n بي والا جماعه والا شنو والا بي سور 6 والا بي سور 6 لا سنعد والا بي سور 6 بلس 2n بلس 1 بي واحد هذه بي سور 6 بلس 2n بي هاي لنا ما باش تذوب في الموديلو. فوالا وهذه شنو هي هذه ترى هي بي سور 6 بلس شنو بلس 2n بي بلس شنو بلس بي معمل ديفلوبمون ولا هاي بي سور 6 بلس بي موديلو 2 بي. فهمت ولا؟ فوالا دونك ديما حطها في بالك بلس كا بي الفا بلس كا بي ان انجل mesure نتاعو est égal à alpha plus k fois pi. راهو mesure راه باش تكون يا اما الفا موديلو 2 بي والا بي بلس الفا موديلو 2 بي كما كنت قد تشوف. باهي دونك يا اما باش تكون هذه ولا هذه. منين باش نعرف انا؟ لازمني نلتجئ للمزور برينسيبال خاطر هذيك الي اونيك هي لا سول اللي هي اونيك اللي هي ما تتغيرش. دونك نجم نحكم عليها. دونك هذاك علاش ما وقفتش في 7 بي سور 6 لان نقصت منها 2 بي. علاش؟ باش نلقى المزور برانس ولا شي عندي دو فالور ما نجمش نقول عاد مزور مي دو فالور دو لانترفال موان بي بي هكا ولا
اي دونك رجعت انا للانجل نتاعي، لقيت اللي كون المزور برانسيبال نتاعو بوزيتيف، لقيته باش يدور في السونس بوزيتيف، دونك ما تنجمش تكون هذه. دونك فهمت الريزونمون كيفاش صار. اي هذه هي الفكره اللي لقيناها باش نكونوا نستعملوا لي زونغل اورينتي، وباش نكونوا معناتها كيفاش يقولوها ما عنده منين يشدنا. يقول لك معناتها هكا انا انت هنا هكا ما استعملت لي ميثود جيومتريك وكذا. لا سيدي هاني سيدي قاعد نستعمل في لي زونغل اورينتي. لا جيت قلت لك تريونغل ايزوسيل دونك هذايا بي موان كذا ولا حتى شيء، قعدت نستعمل كو في لي زونغل اورينتي. شنو هي المشكله وين؟ القاعده نتاع تريونغل ايزوسيل، وفما زاد القاعده واحده اخرى اللي تعطينا ك دو فوا هذيك البيسيكتريس مثلا. البيسيكتريس تعطينا هذا في عود نحط لونغ اللي قال ان دومي، نولي نحط الاخر اللي قال دو فوا. سمعتوني ايش قلت ولا؟ وين عندي المشاكل نتاع دو؟ ساعات انت عندك بيسيكتريس، هذايا ا اكس ايغريك او زد، هكا سيدي نحكي انجل جيومتريك. لنا في عود نقعد انا نحط، كان باش نحط انا ا اكس ا ايغريك ايغال ان دومي دو ا اكس ا زد، هذيا دو ا اكس ا زد هذيا تولي بلوس كابي. علاش؟ خاطر هي نورمالمون قسمت على اثنين. شنو نولي نعمل انا بوغ اسيوري لا كونغرونس مودولو دو بي؟ نولي نقول ا اكس ا زد est congru à deux fois ax ay modulo 2pi. ديما هذا تو تشوفوا صرنا في بقيه الدرس، تو تشوفوا كيفاش ديما وقت اللي باش نوحل في اون ايغاليتي نتاع ميزور دونغل وباش تضيع لي الكونغرونس مودولو 2 بي، دونك نخليها بالدو فوا. باهي دونك لنا جو باس سيدي نمشي ليكزرسيس 2. Exercice 2. Ça va, Cyrine? وي وي باه شكون باش ياخذ لي نون يقرا لي نونسي؟ اكزرسيس 2 جماعه. نكملوا ليكزرسيس 2 سيدي. هيا شكون باش يقرا؟ ياسين جنحاني، تفضل ياسين. شفتكش هزيت يدك راني حليتك الميكرو. Le plan est orienté dans le sens direct. On considère un triangle ABC rectangle en B. Le point D de la droite BC tel que la mesure de l'angle orienté AD à B est congru à pi sur 3 modulo de pi. Et le point E tel que AEC est rectangle isocèle en A. Premièrement, vérifiez que moins pi sur 2 est une mesure de l'angle orienté BD-BA. Donc, هذه الفيجور تاعنا. هاي قدامنا سيدي. نبدأ. قال لك أول حاجة ساعتهم هاك شوفوا اش فهم. AD AB هذا قال لك سي بي سور 3 موديلو دو بي. وقال لك شو اسمه ABC هذا ABC triangle rectangle en B. شنو آخر دي le point de la droite BC tel que هذه كنا نحكيو عليها. يقول لك vérifie que moins pi sur 2 est une mesure de l'angle orienté BDBA. BDBA اش باش نقولوا هنا؟ كمل ياسين. on a شنو BDBA هو سي كوا finalement؟ BDBA هو شنو؟ هو سي BC moins BA BD سي BCBA ولا؟ ولا moins BA BD. بون انا تعرفش علاش مشيت للبي سي هذا، خاطر عندي تريانجل ا بي سي ريكتانجل. فهمت علاش؟ فهمت. مش مشكلتي في البي ا بي دي ولا بي ا ولا بي دي بي ا، لا البي دي بي ا هو بيدو بي سي بي ا، وبي سي بي ا هذا نعرفوه قداش. بي سي بي ا هو سي موان
BC BA c'est moins pi sur 2 modulo 2pi. واضح؟ داكوردو؟ سي كلير؟ هنا بربي شوفوا فما ملاحظة باش نقول. لأن مركزين معايا الناس الكل باش تكون الحكاية هذيا بيان ارغيومونتي. جوري دو دير هنا كي نحكيو في السونس ديريكت حقني قلت لنا ACB triangle rectangle direct. كي تقولي ACB direct معناتها ندور ACB في السونس ديريكت، معناتها كي ندور من البي للA للسي في السونس ديريكت. دونك كي ندور من البي للسي للA يولي في السونس انديريكت. داكوردو؟ به هنا كار وهذه بوتيتر حقني حطيتها في لينونسي. به كيف هنا AEC est un rectangle isocèle. AEC هذا rectangle isocèle دي ديريكت. متفقين؟ سافا يا سليم لجنة؟ تسمع فيها؟ نسمع فيك. تو فهمت شنو قلت؟ كنت نحكي نجاوب فيك على سؤال سألته قبيلك فحكيت انت وما نعرفش شكون اخر سالتوني قلتوا لي كي يبدا تريانجل ايكويلاتيرال مسيو نحطها ديريكتومون، وفما شكون سالني قال لي انس كالبغلي قال لي كي يبدا ريكتانجل ايزوسيل مثلا نحطها ديريكتومون. سورتو جوري دو اجوتي سو ديتاي لا باش تولي الامور واضحه. فوالا يجي يقول لك انت ا بي سي تان تريانجل هنا بلوتو ا سي بي تريانجل ريكتانجل ديريكت. اش معناتها البي ا بي سي هو اون بي بالطبيعه اون بي معناتها بي ا بي سي هو البي سور 2. هذاش معناتها ديريكت. فهمنا كيف هنا لو ديتاي peut-être qui manque tel que AEC est un triangle rectangle isocèle dit direct حتى هذايا. فوالا هكاك تولي حتى كي نبدا باش نخدم نولي ما عادش عندي قلق. باهي سيدي ثم شكون ما سمعتوش برشا زاد بون برشا ما سمعتكمش سافا ولا قاعدين نفهموا لها. فما ريان خلنا نرحبوا به. ريان قصيبي اكتيفي الميكرو عندك. سافا ريان تفهم ولدي؟ باهي كان فما حاجة tu poses la question. شكون آخر؟ فما أنوار يلزمني نسمعها عاد. أنوار تي وينك؟ سافا؟ تفهم لها؟ سافا مريقلة الأمور. بالطبيعة كان سمعت أنوار يلزمني ديريكتومون نمشي لشكون؟ عرفتوني ولا؟ ويني هم لقيتهاش أنا كنت نغزلها قبيلي. ياسمين والله لا لقيتها. كانت قبيلي كان نغزلها. وين ياسمين؟ كانت تسمع فيه هز يدك. برامون قصت عليها الكونيكسيون ولا شنو؟ منعرفش. صاحبتك قصت عليها الكونيكسيون أنوار؟ شوفوها يا جماعة فقدة. به سي بيان دوماج. باهي اليزي نكملوا الولاد. دونك لو بقية وين فقط كلموني كان فما حاجة مش واضحة عايشكم. داكوردو؟ صبري سافا يا صبري ريان بعفيف رنيم محمد سافا ولدي؟ باهي اوكي. كان فما حاجة قولوا لي. بوتي دو توا كيف علي واحمد شعار وجماعة الكل. هاي allez-y الكيستيون الثانية. déterminer la mesure principale de chacun مش de chacune هذا نجي chaque de chacun des angles orientés suivants. نبدأ aussi de DA BD DA BD شكون يعطينا سيدي؟ هاي في تولي هاي كيفاش ميساج؟ تفضل ياسين كلمه. لازم تولي موان دي ا دي بي. باهي خاطر ديما كيما قلنا ماذا بينا يكون نفس السومي. تولي موان دي ا ولا بليتو نقلب هذا نخليها دي ا هذا يولي موان دي بي موديلو دو بي. اي من بعد شنو نعمل ياسين؟
اللي هذاك عنا لونجل ياسين ياسين حبك ميثوديك كيما قلت لأنس قبيلي فما لنا شنو نعملوا عشان نزيدو بي صحيح تولي بي بلس دي دي بي توا هذا اللي قمنا به الساعة هو باش سهلنا على رواحنا لونجل ولا هكا نفس السومي يبدا بالدي ويبدا بالدي توا نجي نتصرف شنو باش نعمل كان لقينا حاجة باهية سي بون ما كانش باش نسعى ويا أحمد شعار كما تحب حاجة أحمد تفضل تحب تقول حاجة تكاليزي حل الميكرو بس مسيو عن دي بي وبي دي بي كان نقلبوا دي بي نردوها دي بي الأخرى نردوها بي دي ما فهمتكش أحمد عاود عندنا دي بي قرا بي سي 3 أي هذايا بي سيغ 3 في الباري بوتيز تقصد هكا ولا؟ لا مدهن دوني أي باري بوتيز قلت أي نردوها دي بي تحب هذا تردوا معناتها تخلي كيفاش هذا تحب تردوا دي وترد هذا دي بي هذيك باش نردها دي بي والاخرى بي دي بي نردها بي دي ورسول نعم بالشال نلقى ورسول دي بي باهي اغزل يا احمد نكملوا هذه ونرجع ما نعملوا هذه انا فهمت واش مسيو اي سيف لحظه برك ما نحبش نخلي ميثود هكا محلوله معناتها نكملوا وبعديش نرجعوا لها سيف خليوش هذه معلقه باهي هذه تو دي بي هو هذا انا هذه دي تريونغل نحيو لي زونغل الاخرين دونك في موا لي زونغل الاخرين ايوا كيفاش باش نكتب عاد كيفاش باش نكتب يردوا بالكم باش نقولوا اش عندي اش عندنا d'autre part اش عندي دي بي بلس وندوروا في نفس السنس هكا ولا بلس شنو دي بي بلس دي بي نولي ندور هكا بي دي تولي بي دي بلس درت هكايا نكمل بلس بي دي بي et congru à اش قلت ياسين بي موديلو بي صحيت هذايا دي بي plus est congru à pi modulo de pi c'est-à-dire شعنا دي بي plus AD اللي هو مدهون par hypothèse mais finalement تا نزيدها نهزهم من غادي خيره سي بي moins AB AD moins BD BA modulo de pi c'est-à-dire pi moins هذاش باش يولي معناتها باش يولي بلوس هكا بلوس دي بي وهذا خليه خاطر انا عندي بي دي بي موان بي دي modulo de pi c'est-à-dire pi والاخر بي sur 3 والاخر لقيناه لنا بي دي بي ايوا عملت هكا باهي باهي ما نحبش نزيد نشدكم برشا راهو نزيد شويه اخر ما نحبش هذه ليله الدوفوار هكا نحب نخليكم زاده تركحوا اموركم انتوما دونك فينالمون اش عندنا الاولاد هيا سور 6 باش تولي كمل عاد ياسين هذه 6 وهذه 2 تولي 8 كيك ولا 8 وزيدها قداش وزيدها 3 تولي 11 بي سور ما غلطش في الكالكول في بالي 6 و 2 8 وهي فوا بلس 3 كيك ولا 3 كيك سور 6 عاد اي يحب على مزور برينسيبال لازم نحيو دو بي بالضبط
ناحية 2 بي بالطبيعة معناتها باش تكون موان هذا ما 12 بي سور 6 تولي موان بي سور 6 موديلو 2 بي. دونك هذا سي دي ا دي بي. ما كملناش عاد، احنا حاشتنا بهذا دو كوا دي ا دي ا بي دي plutôt دي ا بي دي est congru à بي. peut-être ما لحقني يمكن هوني تسمعوا فيها محقني هنا ما مشيتش للمزور برانسيبال، حقني خليتها وكملت مع البي وفرد مرة نطلع المزور برانسيبال مش مشكلة. دونك يولي بي موان بي سور 6 اللي هو 5 بي سور 6 موديلو دو بي، و 5 بي سور 6 كيف العادة il appartient à l'intervalle moins pi pi, donc c'est la mesure principale c'est de la l'angle DAB. mesure principale de DABD. به نحب نسمع قبيلي توا نرجع لأحمد. اقترح حاجة أخرى أحمد، خلنا نرجع الفكرة نتاعو كله يقول لك مسيو أعذر مسيو للدونية هذوك من زوز A D A B و B D B A. أنه ما تقصد هذوما A D A B و B D B A ايش بيهم؟ A D A B باش نرد D A B A. مل علي الأولى اي مل علي شنو نكتب باش تقول اونا احمد هكا باش تقول اونا اش عندي A D A B باش تخرج من هذا قال دي A B A كونغرو ساعة كي تحط لي هذا باش تحط كما هو كونغرو A بي سور 3 ما هذا ولا ماكش باش تعمل هكاك. به هذا راهو بي سور 3 موديلو دو بي. به من بعد هذا شنو قلت لي باش تردو؟ دي A B A. هذا تحب تقلب الزوز، كي تقلب الاثنين ما يتغير شيء. دي A B A est congru à pi sur 3 modulo 2pi. به والاخر بي دي بي A باش نردو موان بي A بي دي. نخلي هذه على شيرة تقصد. به اي بي دي بي A هو قلناه كونغرو ا موان بي سور 2 هكاك ولا؟ هذه تعطينا احمد الساعة قال لكم هذه خليها اكوتي. باهي ليه بي A باش نرد عشان هذه بي A لازم نقول يا ودي ما تعاركوليش عاد احمد. شكون هذا اللي قاعد يقلق فيك بربي شكون؟ شيء لا قل لي عليه هذا عمر يقولوا تو نجيك عاد ما تعاركوش عاد شنو تو؟ باهي يمشي بي دي بي A بي دي بي A شو هذا موان بي A بي دي. دونك لنا نردها موان بي A بي دي est congru à moins pi sur 2 modulo 2pi. بي sur 2 لا ما عملت شيء توا باش تحبها تولي نحي الموان منه ومنه وتولي بي A بي دي est congru à pi sur 2 modulo 2pi. هذه الثانية توا بريوري باش تجمع الأولى والثانية أنت باش تلقى الريلاسيون دو شا. والناس من الأولى أون اتاكال بي دي جوستومون هي هذه نفس الفكرة أنت تحكي عليها سليم. هي الفكرة هذه هاتو نرجعوا معناتها هذه 1 وهذه 2. دونك أنت باش تعمل 1 بلس 2 باش 1 بلس 2 باش تعطيك دي A بي A بلس بي A بي دي تولي دي A بي دي اللي هي la relation de Charles est congrue à pi sur 3 plus pi sur 2 باش تجينا قداش؟ باش تجينا 5 pi sur 6 modulo 2 pi. داكوردو؟ هنا يا أحمد
نعم. سمعت سليم اش قالك هذيا سي اون بون راهو الفكره نتاعك باهيه بالكدا. يقول لك انا في عوض نقعد نخدم فيهم سيباريمون كيف هناك نجي نخرج من دي ماني نلوج على دي بي دي انا ولا. دونك لنا جانتركال شكون؟ جانتركال الA بي تولي دي بلوتو تو انتركال بي عاد على حسابك انت فوالا خاطر البي هو اللي ما بينات. جانتركال بي منا بلوس بي بي دي موديلو دو بي. ومن بعد لو ترافاي هذا اللي عملته تعملوا تحت الكونغريونس هذه فهمت؟ فوالا هكايا سي بلو بريزونتابل. ما عندي ما نقول فيها يا احمد راه tu as fait un bon travail mais ديما pour la présentation تكون هكا خير هذيا تكون احسن ريلاسيون. ومن بعد هذايا شكون دي بي مو هذايا ولا ترجع بالتوالي باش ترجعوا هذا وتحط فيه سوق وحنا ماشي فهمتني؟ فوالا سي بيان صحيت سي اون بون ايدي زاد هايل. باهي تو واش عندي اخر او بي او بي باش نقولوا على او بي. غنحط الفيغور هوني باش ما نرجعولهاش قداش كيف العادة. دونك لنا هذا دي لنا هذا دي وهذا ال دونك شنو اللونجل نتاعنا هو او بي. هاي او بي اليزي. وي عمر الميكرو ما عنديش انا باش نحلك الميكرو انت الميكرو نتاعك مش مريك. شنو نعمل؟ نجم تتكلم من بحث احمد. حل الميكرو نتاع احمد وتتكلم يا عمر. باهي سي بون تفضل توا هاكا محلول تو تكلم. ننتركاليو اسي من غير ما نبدل حتى شيء هنا ما نردهاش ا بي. لا خليها ليه نبدلوا في بالي ردوها خير مش هكا. معناتها لنا نردها شنو ردها موان ا بي ديما. خاطر علاش يا عمر ديما احسن حاجه في اللونج الوقت اللي يبدا نفس السومي وهذا باش تولي فوالا. ومن بعد كي نوصل انا لهذيا وقتها تسهل لي حتى شنو اللي باش نعمل في الغولاسيون دو شال. دونك ديجا هاكا هذايا الباساج حسنت انا اقل شيء الوضعيه نتاعي. باهي بي بلس كنا نجم كيفاش ندير؟ كنا نجم نخليوه ننتركاليو اسي سي باهي خلينا نكمل ونرجع لك يا سيدي باهيش. باهي نمشي اليزي يا عمر. نوليو نتركاليو سي بلس سي بي تولي لنا بي بلس سي بلس سي بي مودولو دو بي. باهي اي عندنا سي بي سور 2 سي عندنا بي سور 2 خاطر قالها لنا ريكتانجل ما قلت لكم هذا سي بي سور 2 سي بي ما عندكش منها و سي بي اذا سي بي ها باش نحط هنا سي بي شنو تريانجل ما قالك هنا ريكتانجل ريكتانجل ايزوسيل هذا ولا ماهوش ايزوسيل صحيت ماهوش ايزوسيل. فهمت علاش؟ باش نعمل هنا باش نلوج على سي بي باش نلوج على هذا دونك اي اش باش يكون ترى شكون يقول هادي بي مو هادي بي مو triangle ABC rectangle en B. Triangle ABC rectangle en B. اي مانيش احنا سي بي سي ولا ما عارفش عليكم ده تصرف
قلنا دي اش قلت؟ نجمعوني وغمو انا هو شو اسمه هذيك مسيو سي بي اي قد دي بي دي لا دي دي بي ما فهمتكش. دي بي قد سي بي دي بي هذا قد شنو؟ قد مش قد مش قد ما نخدموا باللونج بلا هي احسن فكره كما قلت قبيليك جانتركال شنو تو نجم الا سي ا بي باش نقعد انا معناتها باش ما نزيدش نطول الا سي ا بي باش نلوج عليه يلزمش عندي يلزم عندي هذا هكا ولا صحيح ولا لازم نطلعوا والا مو خاطر انا اغزر نجم معناتها نحب نبعد من المويان جيومتريك خاطر تو هنا مثلا كيفاش نجم نقول ا سي ا بي يغزر وباهي باش نعمل ها عمر فهم برشا حس هذاك قول لهم ينقصوا من الحس هاي شوف اغزر من بعد نرجع الفكره نتاعك يا ندى ا سي ا بي المشكله مو في هذا المشكله في هذا ا سي ا بي لحظه بركه هذا يا سيدي الا سي ا بي الا سي ا بي هذايا اغزر باش نعمل يا جماعه باش نلوج عليه d'autre part الA سي بي معناتها هنا الولاد قاعدين تشوفي فاش نعمل جو في تو باش ما نعملش باش ما نستعملش لي زونغل جيومتريك الA سي بي كان لاحظتوش مش هذوما يتسميو فما باراليل و باش نكتب هكا باش نردو هو بيدو ا سي والA بي هذا باش نعوضو باش بالفيكتور او سي سي استنى يا ناس انس بشويه ناس ما غيرش نحلوا الميكرو نتكلموا مع بعض نعيش لحظه برك ا سي ا بي هو ا سي او سي عوضت الا بي بالاو سي علاش اعطيني توا الاجابه ناس علاش المجيد انس خاطرهم الترنانتير تو هكا تو يا انس كار ليه كار ا بي et E, C, sans كولينيير هكا هو de même sens de même sens voilà الفيكتور AB هذا الكل عملته لواش باش نهرب من البلاصه هذه نجي البلاصه هذه دونك مالا اش ولات عندي AC AB et congru à quoi تو هذا شنو نعملوا له AC EC كي نقلب الزوز يولي هك CA CE موديلو 2 بي اي والسي ا سي او هذا نعرفوه تو ولا ما نعرفوش اش قلنا احنا قبيلك قلت لا واش بو يوتيليزي ديريكتومون لا مش ايكولاتيرال عاد شنو سي ا اي سي ريكتانجل ايزوسيل مش اي قلنا وين نجم نحط ديريكتومون المزور نتاعي كي يبدا تريانجل ايكولاتيرال ولا كي يبدا ريكتانجل ايزوسيل بالطبيعه نتبع كلمه ديريكت باش نعرف دونك سي ا سي او قداش هذا هو سي بي سور 4 هذا كي كونغرو ا بي sur 4 modulo 2pi car A E C est un triangle rectangle isocèle direct rectangle isocèle direct en quoi
en A. Donc, شو اللي نعمله؟ تو نرجع لك اللي وقفنا فيه قبليك. دو كوا يا جماعة؟ دو E A E B est congru à وين وصلنا احنا؟ وصلنا ل Pi plus Pi sur 2 وال AC AB هذا لقيناه EAAB. AB. ندى انت كلمتني. أي شنو احوالك ندى؟ سافا؟ صحيتشي بالكدا؟ أي لاباس الحمد لله. دونك فينالمون اش عندنا؟ نحسبو 4 و2 هكا ولا 6 و1 صافي 7. ديما تبعولي الكالكول عايش ولادي. 7 بي سور 4 بالطبيعة أنا حاجتي ميزور برانسيبال باش نعمل 7 بي سور 4 موان 2 بي وبالطبيعة أنا تولي موان 8 بي سور 4 معناتها موان 3 بي سور 4 موdulo 2 بي و موان 3 بي سور 4 appartient à l'intervalle moins pi pi la fameuse بالطبيعة termine كيما العادة دونك سي لا فرح ريت كازيت يدك بنتي لحظة بركة تنجيك باهي دونك هذايا سيدي شفتوا توا بالله او باش تسمع مون بي سور 4 اي هاني عاش قلت لكم تبعوا لي الكالكول خاطر صدقوني نتكلم فيكم ومخي في 100 حاجة وحاجة زايد داكوردو ركزوا معايا انتوما هنا كيف والله الحصة قلت حاولت لو ماكسيموم باش نعمل لكم هاكي بتيت سيونس نلمكم باش نحبكم انتوما اقل شيء مورالمون تبداو مرتاحين اقل شيء سيدي توا باش كل ما يخص اونغل اورينتي توا كي باش تراجع ما عندك ما تزيد هاكا رجعناه مع بعضنا تلهى بالبقيه سورتو خاطر البرودوي سكالير قدم شويه معناتها حاولوا ترجعوا له والاناليز نتاعنا باهي اونتر طون ساعه خلينا نرجع باش اني جيتك فرح خاطر فما الفكره اللي قالتها قبيلي كان ندى قبل ما ننساوها وبعدش باش نرجع لك ليك انت فرح بنتي اش قلت لي ندى جي انتركال شنو هنا سي او ا بي ندى ريقلو الميكرو نتاعك لا بروشين فوا خاطر يعني في بارازيت هكا وشنو دونك تي انتركال شنو او سي قلت لي بلا نعاود ساعه قبل من شفتوني اش عملت هنا ولا اكل بدلت الفيكتور ا بي بفيكتور او سي باش هربت للبلاصه هذه داكوردو وباش نقعد خاطر كان ما عملتش الشيء هذاك احنا شنو وصينا كان ما عملتش الشيء هذاك باش نقعد ديما باش نولي معناتها بالصيف عليه مربوط بلي زونغل جيومتريك واحنا تو برشا يقول لك تي لا تي ماني نستعمل لونغل جيومتريك اسهل تدري شنو تشبيه يودي احنا درسنا نحبوا نطبقوه لو ماكسيموم بوسيبل on veut utiliser le maximum possible les propriétés نتاعنا به او ا او سي ما عادش دونك بلس او سي ا بي ا بي به هذه بالطبيعة autrement modulo 2pi به من بعد يعني هذا ا او سي هي موان بي سور 4 او ا او سي هي موان بي سور 4 ونقولوا علاش خاطر لو تريانجل كيك ولا triangle rectangle isocèle direct هكاك ولا و او سي ا بي 0 modulo de 2 pi صحيت او سي ا بي هذا سي 0 modulo 2 pi علاش خاطر collinéaire de même sens هذايا je justifie les choses très bien une très bonne idée هذايا باش تعطينا علاش على خاطر كار شو اسمه هو triangle A E C rectangle isocèle direct en A وهذا علاش الزيرو هذا نحكي هذه وهذا علاش زيرو على خاطر E C و A B plutôt مش l'angle هذا car E C et A B sont collinéaires et de même sens كان جاو دو سونس كونترير رانا حاطين هنا يا جماعة رانا حاطين بي سافا تو به فرح تفضل
سكر الميكرو، استنى نشوف نحلك الميكرو. اليزي فرح. Monsieur, madame AB ou EC collinière de même sens, علاش مش من الأول عملنا لي l'angle mesure de l'angle EAB égale EAEC ou EAC triangle isocèle le rectangle indirect toi طول moins pi sur 4 مثلا هنا تقول لكم EAAB تردها EAAC. شفتوا الفكرة متاعها ولا؟ فرح حريق الميكرو باش الصوت ما يقعدش يتعاود. دونك لنا كي تبداو تسمعوا من الاورديناتور دونك الصوت يخرج ويعاود يرجع. دونك يسي باش دونك هنا الفكرة نتاع فرح زاد اكسيلونت. او ا بي تقول لك انت كي باش تستعمل لي كانوا ا بي و او سي سون كولينيير دو ميم سونس. علاش مش من الاول؟ هاي نولي نكتبها او ا و او سي. ا بي عوضته ب او سي modulo de 2pi. وبالطبيعة puisque EAC كما قلنا زاد triangle rectangle etc. donc هذا يولي moins ECEA. وبالطبيعة ال ECEA خاطر قلنا عاد قبيلي كما هو rectangle direct يولي moins pi sur 4. bien dit. باهي c'est bien يا فرح. نقول لك انا باش تستعمل لي انت ريكتانجل باردون باش تستعملهم كولينيير دو ميم سونس عاد نستعملها لك من الاول من هنا وكهو. باهي فوالا باهي جو في با تيرميني لو ريست باش نخليكم توا سي بون 7 و7 عملنا نقولوا احنا بريسك 1 اور كار حاجه هكا. هنا بون كونستروير لو بوان ما نعرفش في بالي ما فماش مشكل هوني. دو توت فاسون كيف سي لو ميم برانسيب راهو ما عنديش. هنا لي بوان سونتي لانيني باش تحسب لانجل وتشوفوا اسكو الي 0 ولا بي. Voilà, construire le point D est défini par, يمكن هنا كان تحبوا une petite remarque concernant la construction. Concernant la construction, يقول لك on considère juste une petite remarque هنا في l'exercice 3 des petits flashs هكا juste هنا يقول لي on considère dans le plan orienté dans le sens direct un triangle équilatéral vérifiant ABAC est congru à pi sur 3. Donc déjà qui relie ABAC congru à pi sur 3, maintenant il est direct avec. Donc on y à peu près هكا. هذا A B C. Donc هذا c'est pi sur 3. D'accord. هذيك تعوض كلمة direct. وبعدش يقول لي construire le point D tel que هذه le point D tel que شنو tel que AB égale à AD ou AB l'angle ABAD est congru à قداش غندير هذيك moins pi sur 6 modulo 2pi. كيفاش نعمل هنا في الكونستركسيون؟ هاي نكمل هذه ونسيبكم. كيفاش نعمل في الكونستركسيون؟ شكون يقول لي؟ في السونس انديريكت نعملوا تريونجل ايكولاتيرال بعد نعملوا بيسيكل. لا كيفاش باش نفسر لا كونستركسيون سيف؟ تسمع فيها؟ داكور باش نقول؟ نقولوا اللي المسافه تاع لونغ بي ا دي نيجاتيف. نبداو سيفر شويه. ا بي égale à d هذه اش معناتها d appartient لاش؟ للسيركل سي دو سنتر A et d'orient AB. صحيح ولا لا؟ اي دونك هنا سافا يتعدى من السي على خاطر الكولاتيرال. باهي وشنو اخر؟ و AB AD est congru à moins pi sur 6 modulo 2pi. هذه معناتها donc le point D il appartient à la demi-droite AT ou la AX tel que شنو tel que AB AT est congru à moins pi sur 6 modulo 2pi. فهمنا؟ خاطر هنا قال لك كونسترويغ راهو الولاد. شفتوا واش عملت؟ علاش قلت لكم خلينا نمشي الكيستيون هذه.
فهمتوني اش قلت ولا؟ دونك لو بوان دي، دونك لو بوان دي هذا فينالمون شكون هاك السيركل هذاك انتر سي دومي دروات ا تي، وباش نصور لا دومي دروات ا تي اللي تعطينا ا بي ا تي سي موان بي سور 6 معناتها باش نمشي لوين في السونس كان نعمل هكا هذا سي موان بي سور 3 باش ناخذ البي سيكتريس نتاعها، البي سيكتريس يا جماعه. دونك هذايا سيدي c'est la demi-droite AT, de telle sorte que ABAT, c'est moins pi sur 6. Donc le point D interne, il est sur le cercle. Le point D, il est sur le cercle. AB égale AD. Et le point D, il est sur cette demi-droite. Donc le point D, ouais. Quelqu'un nous l'a dit? Je fais maintenant. La distance égale la distance. Ou l'angle qui m'a connu. Ok? Ça va, je mets. Donc, تواش باش نقول لكم الناس الكل bon courage pour demain. ما نقولش bon chance، أنا نقول bon courage. chance هذه ما مش الزهر في باهي، y a pas de chance. باهي سي عمر، تفضل سي عمر. جينيراليتي داخله الاناليز ولدي ما عادش كله تابع بعضه، فهمت؟ ما نجموش نقولوا داخله ولا مش داخله، ديما هكا تعودنا توا ديما ما عادش نجموا. شنو معناتها كي نقولوا جينيراليتي؟ مثلا اذا كان باش نستحق الباريتي، فهمت شنو؟ مي جاز باهي ماجورون مينورون ليه عمر ما عادش تزيد تسالني، ما عادش تزيد تسالني. باهي سافا نسكل. لينا ما سمعتهاش؟ لينا حلي الميكرو. لحظة ياسين، لينا حل الميكرو. لينا باش تمشي. لينا ماهيش تسمع فيا لينا. باهي وي ياسين؟ شو الليميت في الانفيني باش نحضروا عليه ولا معناتها اللي نزيدوا نقراها؟ ياسين اللي قريناه هذاك هو عشوتي، ما تبداش تدخلوا بعضكم حاجه ما خدمناهاش كونفينابلومون. مانيش باش نحطها في الدفوار. علاش نحط فيها؟ خاطر مازلنا ما قريناهاش. هي هذاك اش حاب اخي، احنا مو فما اون كونفيونس ما بينات. اخي مسيو باش يجي يحط لكم حاجه ومازلنا ما خدمناش عليها بالباهي. علاش؟ معناها باش شنو الغايه معناتها؟ باش نتوما ما تخدموهاش هكا ولا؟ دونك يفو با سانكيتي ونحكي هذه. نجمش نجي نعطيك انا حاجه وليدي واحنا مازلنا ما خدمناهاش بالباهي. تاك تشوف انا اليوم عملت لكم الحصه هذيا غيان كو باش نتوما تكونوا معناتها. والله فما سليم كردوغلي اذا ما سمعتوش. سليم وينك سليم؟ حل الميكرو. سلام. سافا ولدي؟ واضحه الامور؟ سافا. هيا باهي. هيا شنو نخليكم؟ عبد الحميد سافا نسكل؟ اي سافا. هاي ربي معكم. مريم بليشي خلينا نشوفها بالله. مريم شنو احوالك؟ سافا. هاي شنو يا مريم؟ انتم عاد سابقينا برشا. ما في الجيومتري ذولي كيف في الجيومتري سافا هكا؟ اي في الجيومتري كيف هيا باهي. سي محمد سوف الجيل تراه خلينا نشوفه. سي محمد اهلا بالمعلم. سلام مسيو. وينك؟ هاني الحمد لله. ايش بيك هاني هيك تعب بايخ انت؟ تجني نحكي؟ لا بيس. طه هو ما ريتوش. كيفاش؟ مسيو وينك طه؟ محمد ما تخليش ياسين يعدي دوفوار. كيفاش؟ اش قلت لي ندى؟ محمد قالك ما تخليش ياسين فاتح يعدي دوفوار. علاش؟ ما قلت شيء يعني. ايه علاش بيه؟ قل هو مسيو يقول لك عليه. هو ياسين قول تراه تكلم. اي تمشي ياسين تكلم. لا ما يخرج. لا ياسين الفاتح. شبيه قال لي محمد ما تخليش ياسين يعدي دوفوار. شفم اش صار اليوم؟
لا مالك قبيلي نفدلك. يا ودي تكلم. شي تكلم يا فاتح. تكلم انت يا ناس. تحشمش يا فاتح. جماعة اسمعني تو شكون نمشي لشكون يعطيني الصحيح بشوية. عزيز المرنيسي، عزيز حل الميكرو. وليد باش نمشي له وليد، اسكت بالك، خلي وليد للاخر. شنو الحكاية يا عزيز؟ عسلامة. عسلامة. ما سمعتش والله ما نعرف عليهم. ديما والله هذاك عارفه باش يقول لي والله ما نعرف عليهم. وليد برجب باي وليد يعطيني الصحيح هذا باش يقول لي شنو وليد في بالو شنو؟ اي وليد. اهلا بك. شنو الحكاية ذي تاع ياسين؟ علمي علمك. علمي باهي. هاي سيدي. دونك باهي هكا ما نفرهدوا شوية. رنيم وينك يا رنيم؟ اها وينك يا رنيم؟ تسمع فيا ولا ها؟ أيوة سير. هاي باهي. سافا الامور باهية؟ سافا. هاي سيدي خلوني نمشي نرتاح على روحي حتى انا عندي كم نخدم وربي معاكم ما خافوش وبحول الله لاباس. باهي كما قلت لكم راهو اسمعوني. سافوار جيري الدفوار نتاعنا. قلت حتى ما عينيش اسمعوني بالله. شكون قال لكم خذوا 18 و19؟ خذوا اعملوا ان بون دوفوار، اخدموا خدمه باهي. واحد برزانه يخدم وبتركيز، والحاجه اللي نعرفها والحاجه ما نعرفهاش مانيش مشكلتي معناتها جو في با منكيتي باش نرعش والحكايه الفارغه نتاعكم هذه. باهي متفقين؟ طه ما لقيتوش. طه وينو؟ طه شبيه ما جاش؟ طه وينك؟ طه مانيش راه فيك. ماش قاعد نسمع فيك انا. يا طه تسمع فيا مانيش نشو اسمك مش موجود في الليست. ما قيدتوش خاطر اسمي في التبع يا اخي دار الهم. طه ديما فوضى حتى في الليست فيها الناس الكل الا طه. عرفت لوم انفيزيبل، فهمتش؟ صوته موجود ومش موجود. اي فك علي برا. سلم لي على كنز. تصبح على خير سيدي. ادم ان شاء الله. هاي على خير. تعس علينا ان شاء الله. هاي هاي الى اللقاء.